Salam alaikum, اليوم غادي نديرو لا دوزيام شابيتر ديال دوزيام اني باك بي سي اس في تي اللي هي لا رول ديال الميسكل ستريي سكوليتيك دون لا كونفرسيون ديال لينيرجي. دونك بطبيعه الحال كما شفنا في البروميير شابيتر شفنا بلي غراس ا لا فيرمونطاسيون ولا لا ريسبيراسيون كنجبدو لينيرجي من لا سيلول. هذيك لينيرجي لا سيلول شنو كدير بها؟ لا سيلول كدير بها بزاف ديال لي فونكسيونمون ديالها. من بين هادشي هذا اللي كدير هي لا موفمون ميكانيك ديال لي ميسكل. دونك كتسمح لينا اننا نقدروا نحركوا لي ميسكل ديالنا، نحركوا العضلات ديالنا. دونك هاد الدرس هذا غادي نهضروا على كيفاش كنحاولوا هذيك لينيرجي اللي كتجي لينا من لا ريسبيراسيون لا فيرمونطاسيون، كيفاش كنجبدوا هذيك لينيرجي اللي كتكون لينا في لا تي بي وكنحولوها لواحد لينيرجي ولا واحد طونسيون ميكانيك ميسكولير اللي هي لا فورس اللي كنديروها و اون فورس اكسترن اللي هي لا شارج. دونك عندنا باش نهضروا على لي تيب ديال الكونتراكسيون ميسكولير اللي كتوقع لينا. لي كونتراكسيون ولا لا كونتراكسيون عندنا جوج ديال لي كونتراكسيون، عندنا كونتراكسيون ايزوميتريك و كونتراكسيون ايزوتونيك. اشنا هي لا كونتراكسيون ايزوميتريك؟ لا كونتراكسيون ايزوميتريك هي واحد لا تونسيون دو ميسكل كيطلع لينا لا تونسيون دو ميسكل و لونغور ريست كونستانت. دونك كترتفع لينا هذيك القدره ديال هذاك الميسكل كترتفع لينا وما كيزيدش لينا الطول ديالو، دونك كيبقى لينا كونستون. بحال مثلا فاش كنهزو شي حاجه ثقيله واخا كتزاد الثقل ديالها كتبقى لينا اللونغور هو ما كيتزادش، ولكن لا طونسيون ديال الميسكل كتزاد. دونك la contraction isotonique, le muscle se raccourcit, mais la tension qui développe reste constante. ولكن tension كيبقى هو دونك كيتزاد لينا المسكل كيتقلص لينا مثلا، ولكن التونسيون ديالو كيبقى لينا هو. au cours ديال contraction musculaire l'énergie chimique ديال ATP est convertie en énergie mécanique. هذيك l'énergie chimique هذيك l'ATP كتحول لينا لواحد l'énergie mécanique اللي بسببها كنقدروا اننا نتحركوا. باغ اكزومبل غادي نشوفوا واحد التجربه نديرو نابليك سور لو نيرف ستاتيستيك بليزيور سيميلاسيون. غادي نشدو واحد لو نيرف ستاتيستيك وغادي نابليكيو عليه واحد بزاف تاع سيميلاسيون دون لانتونسيتي اوغمونت، كتزاد لينا لانتونسيتي بروغريسيفمون. غادي نشدو مثلا هاد الدفتر هذا، شنو غنديروا ليه؟ غادي نبقاو كنطبقوا عليه واحد نديروا ليه دي ستيميلاسيون، نطبقوا عليه واحد ستيميلاسيون باش اننا نشوفوا امتاش غيدير لنا واحد الرياكسيون. في اللحظه اللي غادي يبدا يدير لنا الرياكسيون يعني غنسميوها الغيوباز. هاد الغيوباز هي هذيك لانتونسيتي اللي كتعطينا واحد الرياكسيون افيكاس باش انها دير لنا واحد الرياكسيون. دونك حنايا اشنو درنا؟ هذوك لو ميسكل gastrocnémien répond par الكونتراكسيون. فاش كيوصلوا لهاد الغيوباز هاد الميسكل هاد العضله ديال الساق اللي كنطبقوا فيها هادشي هذا، شنو كدير لنا واحد الكونتراكسيون، كتعطينا واحد الاستجابه، كتعطينا واحد التقلص qui sont enregistrés sur le cylindre. هاد السيلندر هذا، هاد الاسطوانه هذه اللي كتقيد لينا داكشي اللي كيدار لينا. دي ميوغرام، هذا هو الميوغرام اللي كتراسي لينا واحد هذا الميوغراف، وهذا اللي كيترسم لينا الفوق اللي طالع في هكا هو الميوغرام، هو هذا. Donc, le muscle se caractérise donc par l'excitabilité، يعني هو قابل للتهيج، كنهيجوه كنديروا ليه l'excitabilité، وهو عاوتاني contractilité يعني كيقدر انه يتقلص لنا. الغيوباز كما قلنا هي الغيوباز هو عاوتاني كنقولوا ليه سوي
d'excitation يعني هي أولى l'intensité liminaire هي أقل حاجة كيقدر أن الميسك يستجب لها. دونك فاش بعض المرات كنديروا ليه واحد الاهاجات واحد ستيميلاسيون ولكن كيكونوش ما كيديروش لينا واحد ليفي يعني ما كيكونش عندهم واحد الاستجابه. دونك شنو كنسميوهم انتنسيتي انفرا ليمينير وهي بطبيعه الحال كيكونوا انيفيكاس يعني كاع ما كيعطيونا واحد الاستجابه ما كيديروش لينا واحد الكونتراكسيون مسكولير. وعاوتاني الا كانت عندنا واحد لانتونسيتي سوبيريور كبيره بزاف للغيوباز كنسميوها لانتونسيتي سوب غاليمينير حتى هي كتكون لينا انيفيكاس وما كتعطيناش واحد الاستجابه. دونك on peut obtenir une contraction musculaire par l'excitation يا اما ميكانيك يا اما شيميك يا اما تيرميك يا اما الكتريك. هادشي كامل كنديرو بيه كنستيميليو بيه لا كونتراكسيون. دابا باش نشوفوا لاناليز ديال كلكو ميوغرام عندنا نونسيون ديال واحد سورس واحد سيكوس مسكولير. هادي في الاول فاش غادي نطبقوا واحد اهاجه وحده واحد سيكوس وحده بوحدها. دونك هذا هو الميوغرام هو الفوقاني هنا فاش كنديروا ليكسيتاسيون وهنا لو طون. دونك في الاول حنايا درنا واحد ستيميلاسيون هنا وشفنا باللي هذا الميوغرام كيبقى لينا كونستون ما كيتحركش لينا حتى لواحد البلاصه هنا. دونك لو طون ما بين فاش درنا الاهاجه وفاش بدات الاستجابه لينا كنسميوه لا فاز لاتونس. من بعد فاش كيبدا لنا الاهاجه شنو كيوقع لنا كيبدا كيطلع في هذا الوقت هذا ديال فاش كيكون كيطلع شنو كنقولوا ليه ديال الكونتراكسيون. هذا هو لو طون ديال الكونتراكسيون. من بعد فاش كيبدا كيهبط لينا كيرجع لينا الميسك للحاله ديالو الاصليه اشنو كنسميوها لا فاز ديال الغلاشمون ولا ديكونتراكسيون يعني كيرجع لينا الميسك للحاله ديالو الاصليه ما كيبقاش لينا متقلص دونك كيرجع للحاله ديالو الاصليه. وهاد البلاصه هذه ما بين هنا وهنا كنسميوها لامبليتود اللي هي الوسع تاع الاستجابه يعني شحال عطاتنا هاد الاستجابه هذه. دونك كما قلنا الميوغرام ريبريزونت لا ريبونس ديال واحد الميسكل ديال ان ميسكل ا اون excitation unique et efficace. Donc درنا واحد excitation unique وحده efficace يعني فعالة. Il s'agit de ce qu'on appelle une secousse musculaire isolée يعني هي واحد إهاجة وحده معزولة. Celle-ci est divisée en 3 phases. Donc هذه كما قلنا فيها 3 ديال لي فاز. فيها لا فاز ديال l'attente de latence اللي هو le temps qui s'écoule en l'instant de la stimulation et le débit de la réponse musculaire. La phase الثانية هي la contraction وهي اللي فيها كتوقع لنا raccourcissement ديال هذاك لو ميسك وكتوقع لنا بطبيعة الحال l'augmentation ديال لا طونسيون ديالو. لا فاز ديال relâchement هو الميسك فاش كيريكوبيري لينا ديمونسيون انيسيال فاش كيرجع لينا الحاله ديالو الاصليه. دابا غادي نشوفوا اللوا ديال الريكروتمون. هاد اللوا هنا كنشدو واحد الميسكل اللي كنديروا عليه الدراسه وكنبقاو كنعطيوه دي ستيميلاسيون نعطيوه هنا ولكن كما كنشوفوا باقي كاع ما وصل لنا للسوي ديال البوتونسييل يعني باقا لينا هذه كاع ما وقع لينا الغيوباز يعني ما كيوقعش لنا واحد الاهاجه. من بعد البوتونسييل داكسيون كنبقاو كنزيدو كنديروا اهاجات دونك كيتزادوا على بعضهم. لوغمونطاسيون شنو كيقول لنا هاد اللوا ديال الريكروتمون تيقول لنا باللي l'augmentation de l'intensité de la stimulation augmente le nombre de cellules musculaires qui sont recrutées pour la contraction
augmentation de l'amplitude de la réponse musculaire. Ce phénomène s'appelle loi ديال le recrutement. شنو كيقول لنا هاد اللوا هذا؟ تيقول لنا بلي l'augmentation de l'intensité ديال لا ستيميلاسيون فاش كنرفعوا من الدرجه ديال هذاك الاهاجه ديالنا شنو كيوقع لينا هذا لو نومبر ديال لي سيلول ميسكولير العدد تاع لي سيلول ميسكولير الخلايا العضليه ديالنا كيتزادوا دونك كيتزادوا باش انهم يتجمعوا ويقدروا انهم يديروا لينا هذاك المجهود اللي حنا بغينا نديروه فيما كيرتفع علينا مثلا كيرتفع علينا الثقل ديال شي حاجه غنهزوها اذا راه كيرتفع علينا اون باراليل العدد تاع لي سيلول ميسكولير اللي كيخدموا وبالتالي ماشي بحال غادي تهز ستيلو ماشي بحال غادي تهز شي مثلا شي بوديزا ولا شي حاجه دونك العدد تاع الخلايا كيتزاد فيما كتزاد لينا لانتونسيتي ديال الستيميلاسيون هادشي هذا هو لوا ديال le recrutement. Donc on obtient une contraction avec amplitude maximale qui reste constant malgré l'augmentation de l'intensité musculaire. وفي اللحظه فاش كنستخدموا كلشي لي سيلول ديالنا دونك واخا غيتزاد لينا داك المجهود راه العدد ديال الخلايا كاملين خدموا دونك ما يمكنش لينا نزيدو حتى حنا المجهود ديالنا دونك toutes les fibres musculaires ont été recrutées donc et se contractent tout يعني كلشي راه هو متقلص دونك ما يمكنش لينا واخا نزيدو في لانتونسيتي ديال ستيميلاسيون ما يمكنش لينا نزيدو العدد تاع لي سيلول ميسكولير اللي يخدموا هذا هو لوا ديال لو ريكروتمون فاش كنزيدو لانتونسيتي دو ستيميلاسيون طبيعه الحال لو نومبر ديال لي سيلول ميسكولير حتى هو اللي خدامين اوغمونت دونك دابا غادي ندوزو نوسيون ديال سوماسيون ديال دي سيكوس دونك هنا فاش غادي نشوفو فاش غادي نديرو جوج ديال الاهاجات جوج ديال ستيميلاسيون دونك عندنا ثلاثه ديال لي موديل يا اما كيكون عندنا هذا الموديل الاول يا اما الموديل الثاني يا اما الموديل الثالث في الموديل الاول اشنو كنديرو درنا ستيميلاسيون الاولى هنا وقع ليها le raccrochement le relâchement وتسالت لينا الاولى باش درنا ستيميلاسيون الثانيه حتى هي كتبقى لينا واحد كامله بحال كل وحده فيهم كنعملوها على اساس انها واحد سيكوس مسكولير ايزولي يعني بوحدها دونك هنا بطبيعه الحال كتبقى لينا الكونتراكسيون وكتبقى لينا الريلاشمون بوحدها وثاني هنا الكونتراكسيون ريلاشمون بوحدها دونك كتبقى لينا بلي واخا هما بجوجهم ولكن كل وحده فيهم كتخدم على اساس انها وحده بوحدها معزوله ولكن في الموديل الثاني شنو عندنا درنا السيميلاسيون الاولى بقات لينا الكونتراكسيون وفاش كانت كتوقع ليها الريلاشمون زدنا السيميلاسيون الثانيه دونك شنو كنلاحظوا بلي نيشان بدات لينا السيميلاسيون الثانيه بدات لينا الكونتراكسيون الثانيه دونك نشوفوا بلي لامبليتود ديال الاولى هو اكبر من لامبليتود ديال الثانيه دونك كيتزاد لينا في لامبليتود و في الموديل الثالث فاش كنشدو السيميلاسيون الاولى كنديروها كتبدا لينا كتبقى ليها الكونتراكسيون ويلا كتبدا واحد شويه كنزيدو سيميلاسيون واحده اخرى دونك شنو كيوقع لينا فاش كنشوفوها من بعيد كتبان لينا بحال راه هي واحد سوماسيون وحده ايزولي ولكن كيكون لينا واحد لامبليتود ديالها كيكون لينا كبير بزاف دونك الا جينا قارنا هاد لامبليتود اللي عندنا هنا مع هاد لامبليتود هذا بطبيعه الحال غيبان لينا الفرق دونك هذاك كيتزادوا لينا على بعضهم لامبليتود وكيعطينا واحد لامبليتود واحد كبير دونك هذاك الشيء هذا ديبون على الوقت فين حنا درنا لا دوزيام ستيميلاسيون الميوغرام الاول طبعا الحال نفس الحاجه اللي قلناها قبيله غادي نعاودوها دابا في الميوغرام الاول لا دوزيام ستيميلاسيون لي دو ستيميلاسيون سون
suffisamment éloignés, donc كيعطيونا deux secousses identiques عندهم le même amplitude ou la même durée اللي كيكونوا فيه. بالنسبة للميوغرام الثاني عندنا la deuxième simulation est appliquée pendant la phase de le relâchement de la première réponse. هادشي هذا كيعطينا la deuxième secousse dont l'amplitude est supérieure de la première. طبيعة الحال l'amplitude qui est supérieure la première. وهادشي هذا كتبقى علينا كنسميوه la fusion incomplète ديال هاد les deux كنسميوها la fusion incomplète ديال هاد les deux réponses musculaires. بالنسبة للميوغرام الثالث في الميوغرام الثالث la deuxième stimulation survient pendant la phase de contraction de la première réponse. On obtient une réponse d'amplitude supérieure à celle de la secousse isolée تكون لينا بطبيعة الحال supérieure. Il s'agit en réalité de deux secousses qui ont fusionné complètement. يعني كتبقى لنا fusion complète ديال هاد les deux secousses. Le myogramme 2 et 3 met en évidence le phénomène de la sommation de secousses. La tension générée par la deuxième secousse s'ajoute à celle produite par la première secousse. يعني هذاك التنسيون اللي كتكون لينا علاش كيكون لينا مثلا هذاك لامبليتيد ديال الثانيه كبر من الاولى حيتاش هذاك الطونسيون اللي كتكون لينا في الاولى كتزاد لينا على الطونسيون ديال الثانيه بطبيعه الحال لامبليتيد غيكون كبير. وبالنسبه فاش كتكون لينا لا فيزيون كومبليت دونك سيميلاسيون الاولى كتكون لينا في لا فاز ديال الكونتراكسيون دونك كيعطينا واحد لامبليتيد واحد اللي هو كيكون لينا كبير بزاف غراس هذاك فاش كتجمع لينا طونسيون الاولى مع طونسيون الثانيه. دونك دابا غادي نهضروا على النوسيون ديال التيتانوس. بالنسبه لهاد التيتانوس هذا هو هادشي هذا. في التيتانوس شنو كيوقع لينا بالنسبه لهنا؟ كنبقاو كل مره كنديروا مجموعه ديال السيميلاسيون قرابين لبعضهم. دونك في الاول هضرنا على وحده ايزولي، في الثاني هضرنا على جوج، دابا غنهضروا على بزاف. دونك فاش كنديروا بزاف ديال السيميلاسيون هنا بالنسبه الاولى فاش كيوقع لنا واحد تيتانوس انكومبليت ولا امبارفي كنقولوا باللي راه كنديروا السيميلاسيون الثانيه وكور ديال الغلاشمون ديال السيميلاسيون الاولى. دونك كيعطينا هادشي هذا اللي كاين لينا في لا فيغور. دونك مهم اهم حاجه باللي الغلاشمون كتوقع لينا فاش كيكون لينا السيكوس الاولى في دونك كتوقع لينا واحد الفيزيون انكومبليت اللي كنسميوها فيزيون انكومبليت ولا واحد كنقولوا ليه تيتانوس امبارفي. بالنسبه للبي كما كنشوفوا هنا كيوقع لينا واحد توقع لينا واحد فيما كتكون لينا الكونتراكسيون كنديروا واحد السيميلاسيون وحده اخرى. يعني كل سيميلاسيون ثانيه كتكون في الكونتراكسيون ديال لا فاز ديال الكونتراكسيون ديال السيميلاسيون اللي قبل منها. دونك كيعطينا هنا بحال واحد الخط واحد. دونك ما كنكونوش هنا بحال هنا عندنا هاد السنينات هادو هنا ما كاينينش، كاين خط واحد. دونك هادي كنسميوها بلاطو ريغوليي ولا تيتانوس بارفي. دونك هنا كما كنلاحظوا باقي كنعطيو للسيميلاسيون ولكن كنشوفوا باللي هاد الميوغرام كيهبط وكرجع لينا الحاله ديالو الاصليه. هادشي راجع لشنو؟ راجع لا فاتيغ مسكولار. دونك هاد لا فاتيغ هادي علاش كترجع لينا لاكوميلاسيون ديال لاسيد لاكتيك. دونك هادشي غادي نشوفوه من بعد. دونك من بعد عاوتاني غادي نشوفوا لي فينومين تيرميك و شيميك ديال اللي كيكونوا لينا في لا كونتراكسيون مسكولار.
وغادي يكون هذا هو الديرنيير بارتي في الدرس.